بايدن، ماكرون، جونسون، زيلينسكي ومعهم كل قادة أوروبا لن يكونوا سعداء وأنت تشاهد هذا الفيديو، فقد دفعوا مبالغ هائلة وأشعلوا حربا طويلة فقط كي لا يعرف العالم تلك الحقيقة. فهنا أوكرانيا وهنا روسيا، هنا يوجد حرب وهنا كان يمكن أن يحدث حرب. تلك خريطة روسيا بالكامل، ولك أن تعرف أن صواريخ الناتو تطالها بالكامل. تلك أوكرانيا التي يتباكى عليها الغرب ويندب، وتلك روسيا التي يقترب منها الغرب أكثر وأكثر. الزحف نحو الشرق ذلك ما يبحث عنه الغرب، وروسيا تريد حماية حدودها. انطلقت الحرب الروسية الأوكرانية، وانطلقت معها عشرات العناوين الغربية الجذابة لتقول أن روسيا ظالمة وأوكرانيا صالحة. لكن وبين ثنايا الحديث عن الحرب هناك ما يخشى الغرب أن يتحدث عنه، رواية لا تريد واشنطن وباريس ولندن أن تروى بالكامل. فما هي الحكاية ومن لديه الحق في تلك الرواية؟ أوكرانيا، الرواية التي لا يريدك الغرب أن تسمعها. لم يكن مجرد قرار متهور ولا حتى مستعجل أن تغزو دولة ما دولة أخرى ليس بالقرار الهين أو السهل. ففي عالمنا اليوم وقبل أكثر من 100 عام من اليوم تعتبر عمليات الغزو واحدة من أكثر العمليات تكلفة عسكرية بالمرتبة الأولى، ثم اقتصاديا وسياسيا بالمرتبة الثانية. فإذا أرادت دولة أن تدخل غازية لدول أخرى سيترتب عليها أولا تحمل الكلفة العسكرية التي من الممكن أن تستمر لمدة طويلة حتى إتمام الغزو بالكامل. فمع كل صاروخ يطلق وكل رصاص تدفع آلاف الدولارات بثانية واحدة. ثانيا، ستكون مجبرة على استقرار الدولة التي احتلتها بالكامل، وذلك كي لا تتكبد خسائر أكبر، ثم للحفاظ على أمن المنطقة. وحتما ستكون مجبرة على دفع أموال ورواتب للموظفين فيها حتى لو عينتهم من سكانها وليس منها أبدا، وذلك لأن عليها تسيير الأمور الروتينية في البلاد. كل تلك التكاليف يضاف لها مساعدات إنسانية وأموال تشغيلية للخدمات، وبالإضافة لإدارة موارد البلد بالكامل وتوزيعها بالطريقة الصحيحة. كل ذلك وأكثر على روسيا أن تدفعه بداية من اليوم وحتى بعد إتمامها الغزو بالكامل. فلماذا تدخل ذلك النفق المتعب والباهظ؟ هل حقا لأطماع في رأس بوتين، أم هو مستنقع دخلته مجبرة؟ منذ 24 من فبراير وهو تاريخ إطلاق الرئيس الروسي فلاديمير بوتين للغزو على أوكرانيا، تشبه الصحافة الغربية الأخيرة بالفاشي والقائد النازي إدولف هتلر، وتقول أن كل الهجوم الروسي على أوكرانيا ما هو إلا لأهداف في رأس بوتين يريد عن طريقها توسيع رقعة سيطرته حول دولته، وفي ذات الوقت توسيع نفوذه العالمي بدخوله منطقة جديدة، مع موجة من الشائعات حول صحة بوتين العقلية والجسدية. فهنا تقول الجارديان على لسان زوجة سياسي روسي مسجون أن حرب أوكرانيا هي مذكرة وفاة بوتين وأنها ستسقطه لا محال. وهنا تتجه واشنطن بوست للحديث عن الداخل الروسي بوصفها ما يحدث بالحرب بين بوتين والمعارضة. أما صحيفة بيزنس إنسايدر فتقول أن رجالا في الكرملين يبحثون عن بديل بوتين في حال طرده. أخبار وعناوين كثر تشغل العالم كل يوم وتترجم لعشرات اللغات حول الكوكب لتصل للبشرية من خلال هواتفهم نقلا عن الوسائل الغربية، وبذلك ينجح الغرب تماما في تسويق دعايته. بوتين مجرم والحرب ليست شرعية وأوكرانيا بريئة. أحاديث يكرر الغرب ترديدها بشكل مستمر، لعلها تصنع الفارق أمام روسيا وتكبح أطماع بوتين على حد وصفهم. لكن وعلى الجانب الآخر من الحرب وفي وسط ضربات الطائرات والمدافع هناك رواية مختلفة تماما عما يدور هنا، رواية يراها الروس محقة ولا جدال فيها، وهي الرواية التي يخشى الغرب أن يرويها بنفسه أو حتى يعترف بها. الناتو على الحدود.
جملة يمكن أن تكون الأكثر تردداً في روسيا في آخر السنوات في الأوساط السياسية وحتى الشعبية، لأن ذلك هو الواقع. ففي حديثه لقناة BBC يقول أحد أعضاء مجلس الدوما الروسي: أوكرانيا وحلفاؤها بما في ذلك لندن يهددون روسيا على مدى ال1000 عام الماضية بنقل الناتو إلى حدودنا وإلغاء ثقافتنا. لقد قاموا بتخويفنا لسنوات عديدة. هو جزء من حديث مطول ومن أقاويل متكررة وكلمات رددتها موسكو كثيرا، لكنها وجدت نفسها في النهاية أمام كل صواريخ حلف الناتو على حدودها. فعلى الرغم من كون الناتو اعتبر السوفيات هم أعداؤه الأوائل، لكن الأمر لا يفرق كثيرا مع روسيا وهي وريثة الاتحاد السابق. وعلى الجانب الآخر يحاول الغرب بقيادة أوروبا والولايات المتحدة إيصال رسالة يقول مفادها أن العالم كله يقف مع أوكرانيا وأن روسيا وحيدة للغاية. وذلك أيضا ليس بصحيح، وقد يدفعنا للتفكير أكثر حول شرعية روسيا بالتمسك بإبعاد الناتو وحلفائه عن حدودها. فبعد انطلاق الحرب عاش العالم حرفيا انقساما كبيرا. الصين على سبيل المثال، وعلى الرغم من أنها لم تقف مع روسيا كما توقع الجميع، لكنها وقفت على الحياد على الرغم من محاولات واشنطن لإغرائها وجرها للحلف الغربي. لكن حيادها جعل موقف واشنطن لا يزال ضعيفا. وفي الشرق الأوسط تركيا وجدت بتلك الحرب ورقة للضغط العام على أمريكا وحتى روسيا. وفي شكل مشابه انطبق الواقع على دول الخليج العربي ما عدا قطر، حيث اتخذوا موقف أشبه بالمحايد وفي أغلب الأوقات يميل لروسيا على حساب الغرب، ما دفع واشنطن لمحاولة استرضاء السعودية ومن ثم الدول الباقية بهدف استمرار العلاقات، وفي ذات الوقت خوفا من تحكم المملكة بأسعار النفط بسهولة، ما يجعل العالم تقريبا منقسما إلى جانبين: الأول يحشد للدعاية والثاني لا يهتم أبدا بالدعاية. فبينما تتهم أمريكا ومن معها روسيا بعشرات التهم وتحذر كل دول العالم من التفاعل أو التعاون معها، يحدث العكس تماما. تقوم روسيا بعلاقاتها الطبيعية مع بقية الدول، لا مشاكل تذكر ولا جدالات، حتى أنها وصلت لمرحلة متطورة من التفاهمات مع الكثير من الأطراف أكثر من السابق، وكأنما تدفعه في الحرب الروسية الأوكرانية يتحول تباعا لصالحها. يحدث اليوم ما يخشى الغرب أن يتحدث عنه. فمنذ انطلاق الحرب كان المراد أن تعزل روسيا عن العالم بالكامل ويمنع وصول أي شيء إليها أو منها، لكن روسيا استمرت بعلاقاتها، وفي ذات الوقت وجدت العديد من الحلفاء بصفها على عكس ما توقعت واشنطن. ضمانات أمريكا القديمة وصكوك الحماية التي لم تفلح بشيء لم تفلح اليوم أيضا، فلم يصطف حليف معها، وبقيت مع أوروبا تحاول لملمة شتات الضياع والانكسار. فالضربات تتوالى، أولها خسارة لحلفاء أقوياء في مختلف أنحاء العالم، وثانيها معضلة الطاقة الأوروبية التي تتحول لكابوس بالنسبة للأوروبيين يوما بعد يوم، خوفا من ظلام دامس. وأخيرا وليس آخرا جاءت معضلة القمح وأزمة الغذاء العالمية. فواشنطن تلعب اليوم دورا في الأزمة، ومع ذلك ترمي الاتهامات لموسكو، حتى خرج الرئيس الروسي بوتين ليقول أن طباعة الدولار بكميات ضخمة هو سبب رئيسي في التضخم وغلاء المنتجات الغذائية في كل أنحاء العالم، بالإضافة للتقديرات السيئة لأوروبا في مجال الطاقة على حد وصفه. يقف العالم اليوم فعليا على حافة أزمات وليس أزمة، أغلبها ناتجة عن بروباغندا وقرارات طائشة تتخذ من رؤساء دول ذات نفوذ وقرار، ويمكن أن تغير تلك القرارات أو حتى التصريحات ملايين البشر. والقادم على ما يبدو أزمة غذاء عالمية، والتي سنروي لكم تفاصيلها في فيديو جديد قريبا على ستابي نيوز.